مساء الخير. اليوم محاضرتنا عن الومن's health. أول موضوع راح نشرحه بالwomen's health هو cystitis. Cystitis means inflammation of the bladder. Cystitis is common in women but rare in men because of the longer urethra, which provides a greater barrier to bacteria entering the bladder. Fluid from the prostate gland also confers with some antibacterial property. شنو هو السيستايتس؟ السيستايتس هو الانفلاميشن مال البلادر، التهاب المثانة. هاي المثانة عندنا هاي الكلية، كليتين الكدني، هذا اليوريتر، البلادر، المثانة واليوريثرا. هاي بحالة النورمال، الإنسان طبيعي. بحالة وجود سيستايتس معناها اكو انفلاميشن بالبلادر. شوفوا هاي البلادر طبيعية، هاي البلادر اللي بيها انفلاميشن. السيستايتس يصير بالومن أكثر من المين، لأن اليوريثرا، هاي اليوريثرا بالومن تكون أقصر، فممكن توصل البكتيريا للبلادر أكثر من المين. بالمين تكون اليوريثرا أطول، فمو بسهولة توصل البكتيريا للبلادر ويصير عندهم سيستايتس. الشغلة الثانية انهم عندهم البروستات جلاند، الفلويد مالتها يحتوي على انتي بكتيريال، فهاي شغلتين تخلي ان المن يصير بيهم السيستايتس اقل من الومن. الشغلة الاولى اليوريثرا مالتهم اطول، اليوريثرا لونجر. والشغلة الثانية اللي هو الفلويد from the prostate confer some antibacterial property. This is especially so in men under the age of 50. After 50 years of age, urinary tract infections in men become more common due to prostate enlargement. بعدين الأقل من 50 سنة الكلام اللي قلناه ينطبق عليهم. الأكبر من 50 سنة يكونون أكثر معرضين إنهم يصير عندهم cystitis بسبب تضخم البروستات، يصير عندهم prostate enlargement. OTC products are available for the treatment of cystitis, but when the symptoms are mild or for use until the patient can consult the doctor. احنا نقدر نعالجه بالكوميونيتي فارماسي cystitis. نعم، اذا كانت الاعراض mild بسيطة نقدر نعالجه ب OTC medications، راح نحكي عنهم بعدين. او ممكن انه البيشنت هذا ننطيه العلاج لحد ما نشوف الطبيب. اذا ما كانت حالته mild ممكن ياخذ العلاج لحد ما يشوف الدكتور. cystitis etiology، الاسباب مالتها. The majority of patients who present in the community pharmacy will have acute and complicated cystitis. معظم اللي يجون للصيدلية عندهم acute and complicated، acute مؤقت وغير معقد cystitis. Bacterial infection is responsible for about 50% of all cases. Escherichia coli is the most common causative organism. معظمهم 50% من الناس سبب السيستايتس هو bacterial infection. اللي يجون للصيدلية ويريدون medication هذول أغلبهم يكون عندهم acute and complicated cystitis. The source is often the gastrointestinal GI tract. The female urethra is very short, about 3 cm, and infecting organisms are readily transferred from the perineum and anus to the bladder, where they proliferate. شنو هذا الموضوع؟ شنو هنا يقول انه ممكن يكون السبب انه هاي البكتيريا او الانفكشن او اي اورجانيزم هذا اللي يسبب لنا السيستايتس يكون جاي من الجاستروانتستينال تراكت وواصل للبلادر، يعني جاي من الجي اي تراكت واصل للبلادر. هاي خصوصا بالومن يعني ممكنة هاي الحالة، لان اليوريثرا مالتهم قصيرة اللي هي 3 سنتيمتر، very short 3 سنتيمتر. فممكن يكون هذا الأورجانيزم اللي سبب لنا الانفكشن جاينا من الجي اي، من الجهاز الهضمي
أو واصل للبلادر من البريميوم أو الأنس للبلادر. E. coli infection result in increasing acidity of the urine. الانفكشن اللي تسبب ال E. coli بكتيريا يزيد الأسيديتي الحموضة مال اليورين، يصير حامضي أكثر، which cause the inflammation that produce the symptoms of cystitis. وجود ال E. coli infection، وجود ال E. coli باليورين راح يزيد من الأسيديتي مال اليورين، يصير حامضي أكثر، وهاي الحامضية هي اللي تسبب لنا الانفلاميشن وتخلي البيشنت يحس بالأعراض مال cystitis مال التهاب المثانة. About half of cases will resolve within 3 days even without a treatment. تقريبا نص الكيسات اللي عندهم cystitis ممكن تنحل حتى بدون علاج خلال 3 أيام. يعني هو الموضوع مو خطير موضوع cystitis، يعني ممكن حتى يكون self limiting ويروح خلال 3 أيام بدون علاج. الانسيدنس الموست likely أكثر شيء يعني يصير اللي هو acute uncomplicated cystitis، مثل ما قلنا إنه أغلب الكيسات اللي تجي للصيدلية هي acute مؤقتة uncomplicated غير معقدة cystitis. likely pyelonephritis هذا ممكن يكون التهاب، يعني ممكن يكون التهاب بالجزء العلوي من المسالك البولية، يعني ممكن يكون هنا الالتهاب. سنرجع على الصورة هنا باليوريتر أو بالكدني بالجزء العلوي، هذا الالتهاب اسمه بيلونفرايتس. هذا ممكن هو يسبب لنا التهاب المثانة الجزء العلوي، يعني مو جايها الانفكشن من الأسفل لأن اليوريثرا قصيرة مثلا أو لأي سبب ثاني، لا من الجزء العلوي، هذا بايلونفرايتس. unlikely، وهنا هذا يحتاج إلى referral. unlikely إنه تكون sexually transmitted disease أو estrogen deficiency، هاي إنه قليلة أو مستبعدة إنه تكون بسبب sexually transmitted disease أو بسبب الاستروجين deficiency تصير عند الومن. very unlikely كلش مستبعدة إنه تكون medicine induced cystitis أو vaginitis، إنه تكون بسبب العلاج إنه هو يسبب كسايد افكت يسبب cystitis، هاي همينة مستبعدة. what you need to know gender. any man who present with symptoms of cystitis should be preferred because of possibility of more serious problems such as renal stone or prostate problems. إذا كان البيشنت مو مان وعنده التهاب المثانة، فهنا هو يحتاج إلى ريفيرال، لأن ممكن تكون المشكلة إنه عنده مثلا حصوة بالكلى أو عنده مشكلة في البروستات، فيحتاج المان إلى ريفيرال. الage any child under 16 years old should always be preferred. اللي أقل من 16 سنة لازم نسوي لهم preferred. الطفل male أو female أقل من 16 سنة نسوي له referral. Cystitis is unusual in children and it may be a sign of a structural urinary tract abnormality. ممكن هذا لأنه cystitis ما يصير عند الأعمار اللي أقل من 16 سنة، فممكن يكون هذا إشارة إلى وجود يعني مثلا structural urinary tract abnormality، اكو شي غير طبيعي بالستراكتشر بالتكوين مال المسالك البولية عنده. elderly female patient اللي عمرهم أكثر من 70 سنة، النساء الكبار اللي عمرهم أكثر من 70 سنة عندهم higher rate of complications associated with cystitis. يعني هذولا احنا نسوي لهم ريفيرال، هما طبيعي انه يصير عندهم cystitis بس نخاف انه يصير عندهم مضاعفات او عواقب سيئة، فهذول عندهم احتمالية انه هو يصير عندهم مضاعفات اكثر من العمر الطبيعي، فيحتاجون الى ريفيرال، هذول الاكبر من 70 سنة. symptoms مال cystitis. in cystitis the desire to pass urine become frequent، يعني دائما البيشنت اللي عنده cystitis كل شوية يريد يروح على الحمام.
and women may feel the need to pass urine urgently urinary urgency إنه تريد تروح بسرعة على الحمام but pass only a few burning painful drops بس اللي يخرج هو يعني كميته كلش قليلة ويا شعور بالحرقة والألم. This frequency of urine occurs throughout the day and night. طبعا هاي قاعدين أو نايمين تصير عندهم هاي الفريكونسي كل شوية يريد يروح على الحمام لما يروح الحمام تكون الكمية قليلة ويا حرقة وألم. dysuria يعني pain on urination لما يروح على الحمام يحس بألم is a classical symptom of cystitis. After urination the bladder may not feel completely empty but even straining produce no further flow. Cystitis may be accompanied by suprapubic lower abdominal pain and tenderness. dysuria هو انه يصير ألم لما واحد يروح على الحمام لأنه البلادر هاي ما تتفرغ بشكل كامل وهم هنا يصير ألم بالجزء الأسفل من البطن وتندرنس يعني مثل الخشونة أو شي قوي. Associated symptoms that require referral. hematuria. الهيماتوريا معناها presence of blood in urine. إذا كان أكو دم باليورين هنا الحالة هاي تحتاج إلى referral. vaginal discharge. إذا كان أكو إفرازات من الفاجينا هاي indicate local fungal or bacterial infection. هاي تدلنا على وجود التهاب بكتيري أو فطري فهاي الحالة تحتاج إلى referral. nausea, vomiting, fever, loin pain and tenderness may indicate upper UTI, kidney and uterus. هذا الأشياء مثل nausea, vomiting, fever هذول systemic symptoms هذول يدلون على وجود infection أو فد مشكلة بالupper UTI الكدني واليوريترز اللي حكينا عنهم قبل شوي. إذا كانت أكو هاي المشكلة فهنا يحتاج إلى referral. other conditions اللي عندنا pregnancy. Any pregnant present with symptoms of cystitis should be referred because bacteria. The presence of bacteria in urine can lead to kidney infection and other problem. إذا كانت حامل وعندها cystitis هنا لازم تشوف الدكتور لازم نسوي لها referral should be referred. ليش؟ لأن هو طبعا bacterial infection ماكو bacterial باليورين ونخاف انه يصير kidney infection يعني consequences وهي pregnant فلازم نسوي لها referral. previous history. women with history of recurrent cystitis should be referred. اللي عندهم cystitis دائما يصير عندهم الwomen اللي دائما يتكرر عندهم cystitis فهذول يحتاجون إلى referral. duration. symptoms that have lasted longer than 5 to 7 days should be referred because of the risk that the person might have developed pyelonephritis. الناس السيمتومز احنا قلنا مرات حتى بدون علاج مثل حالات 3 أيام تروح بس إذا بقت من 5 إلى 7 أيام هاي معناها تحتاج إلى referral. diabetes. recurrent cystitis can sometimes occur in diabetic patients and require referral. إذا كان الشخص هذا عنده diabetes أو cystitis دا تروح وترجع له كل فترة دا يصير عنده cystitis هنا هذا الشخص يحتاج إلى referral. honeymoon cystitis. honeymoon شهر العسل. cystitis. sexually intercourse may precipitate cystitis attack اللي هو الهانيمون cystitis اسمه. هذا شنو سببه؟ ممكن يكون بسبب الماينر تروما أو ممكن يكون بسبب الانفكشن يعني bacteria are pushed along the urethra. بكتيريا اندفعت داخل اليوريثرا. فالهانيمون cystitis ممكن يكون بسبب الماينر تروما أو بسبب البكتيريا. when to refer. all men قلنا المن بكل الأعمار لازم نسوي لهم refer. recurrent cystitis
failed medication. هاي كل هالكيسات اللي حكينا عنها قبل شوية. loin pain or tenderness, children under 16 years of age, patient with diabetes, duration longer than 7 days، طول الموضوع أكثر من 5 إلى 7 أيام، hematuria blood in urine، vaginal discharge، immunocompromised البيشنت اللي مناعتهم قليلة، patient with associated fever and flank pain، pregnancy، women older than 70 years of age، النساء اللي عمرهم أكثر من 70 سنة. treatment time scale: if symptoms have not improved within 2 days of beginning treatment the patient should see the doctor. قلنا يومين مفاد العلاج هو يومين ماخذ العلاج كلش تمام وصحيح وماكو تحسن، هنا لازم يشوف الطبيب. المانجمنت: non-pharmacological advice: patient should be advised to drink about 5 liters of fluid during every 24-hour period. This will help promote bladder voiding, which is thought to help flush bacteria out of the bladder. دائما الناس اللي عندهم مشاكل بالكلية أو مشاكل يعني هاي الكدني ستونز أو عندهم التهابات مجاري بولية، هذا يحتاج إنه يشرب مية هواية حتى تتنظف البلادر من البكتيريا، يعني حتى تظل تملي وتروح يفرغ ويتخلص من البكتيريا. فالأدفايس هي إنه يشربون 5 لترات من الماء خلال 24 ساعة. أما الفارماكولوجيكال treatment: the acidic urine produced by bacteria is thought to be responsible about dysuria. مو قلنا البكتيريا لما نسوي هذا الانفكشن حتخلينا اليورين يصير حامضي acidic، فهذا الأسيدك هو حيخلينا إنه تطلع الأعراض. من الأعراض اللي هي الديسيوريا الألم اللي يصير لما يروح الواحد على الحمام حتى يعني for urination، فحتصير عنده ديسيوريا، فالأسيدك هو المسؤول عن الديسيوريا. OTC treatment is limited to products that contain as alkalinizing agent. احنا مدام أسيدك فنريد شي يعاكسه، فشنو البرودكتس اللي بيها alkalinizing agent؟ عوامل قاعدية مثل الصوديوم ستريت أو الصوديوم بيكربونات، بوتاسيوم ستريت. مثال على البريباريشن available in Iraq هو ستروغران، يكون على شكل جرانيولز، هذا made in Iraq، صنع في العراق. هذا عبارة عن جرانيولز تتفرغ بكيس من الماء وينشرب، هذا يعتبر alkalizing agent حتى يعادل الأسيديتي مال اليورين. product taste: the taste of potassium citrate، هذا البوتاسيوم citrate mixture unpleasant، طعمه مو طيب. patient should be advised to dilute the mixture with water to make the taste more palatable. يعني احنا هذا اذا اخذوا بوتاسيوم ستريت ميكستشر لازم نقول لهم انه طعمه ما طيب ويخففوه ويا الماء ويشربوه. فهذا الفارماكولوجيكال. طبعا هسه تقولون هو مو بكتيريال انفكشن وليش ما ننطي انتيبايوتيك، كل هذا كلامكم صحيح. احنا البكتيريال انفكشن يحتاج الى انتيبايوتيك، بس احنا بدنا نحكي على كوميونيتي فارماسي على شي نقدر نصرفه كOTC، ما يحتاج انه بريسكريبشن من الطبيب. فاذا رجع للطبيب وشاف الالتهاب وعرف انه هذا بكتيريال انفكشن راح يكتب له انتيبايوتيك، بس احنا اللي علينا ننطيه للسيستايتس هو الالكينايزنج ايجنت. Contraindications: البوتاسيوم citrate not recommended for anyone in whom hyperkalemia may result. الناس اللي احنا متوقعين انه يصير عندهم هايبركاليميا يعني زيادة بالبوتاسيوم ما يصير نعطيهم بوتاسيوم ستريت. من الناس المتوقع يصير عندهم هايبركاليميا؟ الناس اللي ياخدون ACE inhibitors، الناس اللي ياخدون potassium sparing diuretics، الالدوستيرون antagonist والangiotensin 2 receptor antagonist اللي هم الARBs، يعني هذول كلهم أدوية ضغط. فلازم ننتبه إنه هو not recommended for hypertensive patient, anyone with heart disease or pregnant women. إذا كانت pregnant women أو واحد عنده مشاكل بالقلب أو عنده ضغط ما يصير ننطيه البوتاسيوم ستريت.
ليش؟ لأن هذا حيزيد لنا معدل البوتاسيوم، وهم ذولا أدويتهم كلها تزيد البوتاسيوم، عندهم احتمالية كبيرة تصير إنه يصير عندهم هايبركاليميا، فهذا الكونترا إنديكيشن. For pain relief offer paracetamol or ibuprofen for up to 2 days. هما مو عندهم ألم يعني، فإذا كانوا بالصيدلية ورادوا احنا قلنا نعطيهم alkalizing agent، إذا ويا شي للألم ننطي باراستامول أو ايبوبروفين استخدامه لمدة يومين.